الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات، آمين. والمسلمين والمسلمات، آمين. وألف بين قلوبهم، آمين. وأصلح ذات بينهم، آمين. وانصرهم على عدوك وعدوهم. آمين. اللهم لعن الكفرة أهل الكتاب آمين. الذين يصدون عن سبيلك آمين. ويكذبون رسلك آمين. ويقاتلون أولياءك. آمين. اللهم خالف بين كلمتهم آمين. وزلزل أقدامهم آمين. وأنزل بهم بأسك الذي آمين. لا ترده عن القوم المجرمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر إخواننا